هذا فيديو تعليمي في التربية الإسلامية حول موضوع إفشاء السلام. في مدرسة النور الابتدائية، اجتمعت مجموعة من الأطفال في الفناء أثناء الاستراحة. كان هناك علي، وماجد، ونورا، وليل، وكلهم يدرسون في الصف الرابع. قالت نورا: يا رفاق، هل تعرفون لماذا علمتنا معلمتنا أهمية إفشاء السلام؟ أجاب علي: إذن، أخبرينا يا نورا، لماذا إفشاء السلام مهم جدا؟ قالت نورا بابتسامة: لأن إفشاء السلام يجعل الآخرين يشعرون بالسعادة، وينشر المحبة بين الناس. ألا تتفق معي يا ماجد؟ رد ماجد وهو يهز رأسه: نعم، وأظن أنه يجعل الناس يشعرون بالأمان والسعادة أيضا. قالت ليلى بحماس: أنا دائما ألقي التحية على أصدقائي وجيراني، وأشعر بالدفء عندما يردون التحية. أضاف علي: في الحقيقة، أحيانا عندما أعود من المدرسة وألقي السلام على جيراننا، أرى كيف يبتسمون، وهذا يجعلني أشعر بالفرحة. قالت نورا: من الرائع أن نبدأ يومنا بتحية السلام. هل تعلمون أن رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم أوصانا بذلك؟ قال الجميع بصوت واحد: نعم، بالتأكيد. أكملت ليل: دعونا نتعاهد أن ننشر السلام في كل مكان نذهب إليه، في المدرسة، والبيت، وجميع الأماكن. هتف الجميع: نعم، نتعاهد بذلك. وهكذا اتفق الأطفال على إفشاء السلام ونشر المحبة في كل مكان. كانت هذه بداية لصداقات أعمق وروابط قوية بينهم وبين زملائهم في المدرسة.